السلام عليكم. صباح الخير علي. صباح النور، واش راكي اميره؟ رانا مقلقين عليك. والله ça va علي، الحمد لله، نقول الحمد لله يا ربي. الناس كامل، الناس كامل راهي مقلقة ومتضامنين بزاف معاكم ويحوسوا يعرفوا تفاصيل من عندك شخصيا، اذا تقدري تطمني الناس عليكم. والله يا علي ولدي واش حنقول لك، يعني صح نشكر بزاف، قريت les commentaires ويعني الناس كل متعاطفين معايا، كتر خيرهم وربي يعطيهم ان شاء الله يا ربي. ومهما واش كان صرا وكانوا بكري ضد شيراز، mais يعني شحال تفاجأت بالشيء اللي راه قاعد، كيفاش قلوبهم حار وكيف غاضتهم شيراز. يعني واش حنقول لهم، نشكرهم بزاف علي ولدي. واش حنقول، هذا قضاء وقدر من عند ربي ولا مفر من حكم الله. واش حنقول لك، الموت والمرض والحبس ما لا شماتة فيهم، ما نشمتوش فيهم واحنا واثقين. والناس راهم مقلقين عليك، على صحتك، على صحة شيراز. صح علي ولدي، والله والله. جاو والله معاكم. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. الناس الكل يعني قريت les commentaires، راني سندوني وعيطوا لي تليفون ما حبش خلاص، كتر خيرهم. بصح والله والله. المهم نشكرهم وربي يعيشهم، والناس كل وقفوا معايا وبردوا لي النار اللي في قلبي. وراني ام وشيراز، شيراز قلبها مليح ياسر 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 ياسر، وبنتي حنينة ياسر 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 ياسر، ما كانش وحدة تقصدها وتخليها ولا خلينا مي صغيرة هذيك ولا حاجة. mais هذا واش نقول لك علي ولدي. وكاين امل، كاين امل باش تدي البراءة، كاين امل. واش حنقول لك، انا حاجة واحدة، احنا واثقين في، شوف احنا كاينه حاجة واحدة، انا واثقة في القضاء الالهي برك. وجهي نداء للوزير العدل من خلال حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. شتي في القولي قلبي، انا شو اسمعني ساري قلبي يخرج، يقول لي ويني ماما، il est intelligent، يقول لي ماما مش normal. والله هذا وش نقول لك علي ولدي، يعني حاجة واحدة برك، يدعيوا معايا بركة، وربي العزيز كبير وربي كريم، والدعاء تاعهم يوصل، ودعاء الغريب مستجاب. وما ينساوش باللي شيراز راهي انا ام، وشيراز راهي ام. هذا واش نقول لك ولدي. والله كامل.